القرآن هل يحفظه الإنسان ولا ما يحفظوش؟ الأولى أن يحفظ القرآن، خصوصا اللي كان صغير. أول ما يبدأ به شنو هو؟ القرآن. إلا ولا بالغ ولا مطالب فخاصه يحفظ القرآن، وإلى جانبه ما يجب عليه. ماشي ثاني بحال شي وحدين هما كيقراو القرآن الشي راه دابا كيستهزئون به، يعني موجودين. ها هو يحفظ القرآن كاملا. أنا حضرت مع ناس فاش ملي كنت نحفظ 14 سلكة عندنا في المغرب، وكانوا كيريحوا جماعة يقرؤون القرآن كأنهم يستهزئون بالقرآن. يعني هنا كيولي طالب العلم شنو خاصو؟ القرآن وتصحيح الاعتقاد وتصحيح العبادة ديالو هي الأولى. فإذا حنا غادي نمشيو معاش أول علم نبداو به هو علم التفسير لأنه منوط بماذا؟ بالقرآن. وأنت تلا عندك شي فائدة اذكرها لنا الأخ عمران. أولا كيفاش التفسير كاين عندنا جوج طرق. الطريقة الأولى هي التدرج فيه، لأن الإنسان إذا أكمله يجرد واحد الكتاب. الشيخ صالح قال تفسير الجلالين، ومن بعد منه يدير تفسير الشيخ السعدي، ثم البغاوي، ياخذ بحال مثلا عمدة التفاسير ديال أحمد شاكر، اختصار ديال ابن كثير، ثم بعده ماذا؟ ثم بعده ياخذ تفسير ابن كثير رحمه الله. كاينه واحد الفائدة مهمة ذكرها الشيخ صالح حفظه الله، هي انك تشد المفردات ديال القران. خاصك تعرفهم المفردات، خاصهم يكونوا في الدين ديالك. المفردات التي ذكرت بزاف في القران، الغالب القران بحث المفردات. مثلا حنا كتجينا مفردات الطاغوت ذكرت 6 مرات. شنو هو المعنى ديالها؟ هل على معنى واحد على معاني كثيره. مثلا كنجيو الصبر ذكر مرات كثيره في القران. واش الصبر على معنى واحد ولا معاني كثيره؟ الصبر في الغالب كيجي على معنى واحد، وحبس النفس عن الجزاء، واللسان عن التسخط، والجوارح عن شق الجيوب، كما قال ابن القيم رحمه الله. ملي كنجيو مثلا لفظ اخر في القران، مفرد اخر في القران، الامه كنجيو بان ذكرت على 4 مرات في القران. معروفه ان معنى القوم معناها برهة من الزمن، والذكر بعد امه معناها امام يقصد به اجتمعت في خصال الخير، ان ابراهيم كان امه قانتا لله حنيفا. وتاتي كذلك بمعنى المله، إنا وجدنا آباءنا على أمة، يعني على ملة. كتشد هذوك المفردات، هل جاءوا على نحو واحد في القرآن كتحفظها؟ جات 77 مرة، جات 71 مرة. كاين مفردات اللي جاو 70 مرة، كاين مفردات اللي جات 50 مرة، كاين مفردات اللي جات 10 مرات. فكتضبط هذوك المفردات والمعاني ديالهم، وهذا مهم جدا. كتولي تمر بالقرآن المفردات الأكثر ورودا في القرآن مالهم كتحفظهم. كاين كذلك عندنا التفسير الموضوعي، كاين موضوع الصبر، موضوع كذا، موضوع كذا، امر مهم. كذلك هذاك ملي كتبدا تفسر بحال هكا في الموضوع، الا ما كنتيش حافظ القرآن كيسهل عليك. مثلا المقصود من مقاصد الصور، مقاصد الصور امر مهم جدا تعلموه. هذاك مقاصد الصور مثلا ملي كنجيو حنا شنو مقصد سورة الكهف كنقراو كل جمعة، المقصد ديالها الابتلاء. علاش ذكرنا الله عز وجل في القصص على الابتلاء؟ الابتلاء بماذا؟ الابتلاء في الدين. إنهم فتية إيمان في الإيمان، إنهم فتية آمنوا بربهم. هذو الأولين افتتنوا بالدين، هل يصبروا أم لا يصبروا على هذا الدين ديالهم والتوحيد ديالهم؟ الافتتان الثاني افتتن بالمال، هذاك صاحب الجنتين. ثم الثالث اللي هو الفتنة بالعلم، كاين الفتنة بالملك. فكانوا قصص: فتنة في الدين، فتنة في المال، فتنة في العلم، الفتنة في ماذا؟ الفتنة في الملك ديال القرنين رحمه الله وعليه السلام. لا المهم بحال هكا، يعني تبدا تعرف القرآن. لكن حنا المنهجية هي أن تأخذ واحد التفسير قصير في شي قصار الصور هكا. التفسير قال قراه لا بدون شيخ، اصلا انت الشيخ صالح الشيخ كتشد بحال الصوره مثلا الزلزاله، كتشدها من تفسير الجلالين، كتقراها مزيان، كتكتبها عندك الفوائد اللي شديتيها، كتسد كتقول اذا زلزلت الارض زلزالها، شنو معنى زلزلت؟ كطرح اسئله. هادشي غادي يجي معنا في العقيده وغادي يجي معنا ديما. السد الا ما كانش معنا من الدارس سد وبدا تشرح، قال لك اشرحها. اذا زلزلت معناها كذا، اذا كذا هذا تفسير وكذا تفسير. فهنا كتمشي مع التفسير بهذه الطريقه. هذا هو الاول التفسير، هذه الطريقه الثانيه. اولا تحرص على المفردات اكثر ورودا في القران، هل جاءوا على معنى واحد على معاني. ثاني حاجه ملي تفهم الحاجه اش دير سد وفسر على نفسك. ثم التدرج فيها كما قلنا تفسير جلالين، كما قال حذاري من تاويلات جلال الدين المحلي وجلال الدين السيوطي. وهذا خاص الانسان يدرس العقيده. الا كان الانسان عارف راسو غادي يسمي. شوف يبدا بتفسير الشيخ ناصر السعدي رحمه الله.